ناركي كاب نورمال كاب تبرسي speak to action جبريجر كاتزارة باب كاتزارة سي باب جبرا تزارة أجي تاني مشكلة دارك زميلي اسكرا قالوا ناركي مجمرة خرابة كان كله خبرت نيركا غسيلكا خمسي حتى كاجل زار نيركا حج دحرق نير مزل غلايف لايك after 3 months 4 أجي أقول برك الدرارة أجي ملينا يا برادري معايا ودي أصلك معايا بريبل تي بادي معكو ودي معاك ودي دميا أجي thank you so much أطلعهم دو زن ناي كدن سب تيك توك كان 4 عامات 5 عامات تتكم نوركم صاص هاي سكول دي هذا خميل تيك توك كدن من حجن صغميل ده أجي كبرتي دميا اللهم نظم كان 4 عامات 5 عامات دعوة ونقول لها نبدأ معايا نجربك جلا قريبنا بعد عندما تم قاعد يومنا قاعد قريبنا لهم تيك توك كنسورة ما ينخلنا ولا خنزل لفلف كنا تزاربنا نزارب كنا سارنا المسرح كنا بعد عنده خنمسين خلنا جزينا يرق جزينا جيدا بالنهاية جيدا بعد جيدا هرجي بري عبر ما أمنا وانا عانت كلام نتكلم قلمنا يكون نقرأت حكاية وتحكي قلمنا وانا نيمان عيو عاتلين ونشوف النقاء أجرى دنبر كا قلمنا السنة ولا خوانني معاري I support you أنا هو معاني سوا أكبر يا رجل عادت كاني كبيرة من سيدة كاولني معاري that's why we got to know أنا ما نقول لك أفكر جل ما نعمل كان سبعين نقاء نمنا دماريا أنا وطبعا يقولوا كسات هود كبر كنا قد عدل ما نقول على هذه كنا كسكنا نرجع على هذه فعيل مثلا يتفعلها بريبي أقول لي هو ده That's crazy man ينجح هاجرة ينجح هاجرة بعد عنده ده عنده صوت رايمر ده خالك يحسن أنا أرجع شعبي يا أخي سبيه خالو معاشي عندكم مسيلهم سبيه خالو ذيك ميكنا زين دين بعد زين رسمة الشيء زين تيجي إن شاء الله زين يقدم نعدنا ريسبكت حبيبي شكرا يا عاد غير إسكت شعبي سبيه خالو ذيك هذا زي ريت كار في ريتاش مش هذا صغير منصف منصفون قالوا بولا جنا ما تجير مالو بوشني أنا رجع جيدا سخان أنا شعبي إكزامبل عندك عندك أبي أفتح رأيك قبها فتبقى قوتي خاري وطغى لا يوطغى يا ما لا سواي كرناك عارك أنت أنا أنت لا شعبي من تفاي كرناك لا شعبي بوليتيكا لا شعبي يقول يقول كرناك أنا بعليه ودي بعليه أنا كرناك تعلمني ورك من أتي لا شعبي تاريخ خضرة من تغنى قبي أمتي إذا كان كرناك تتقبل نغمر أنا حوامي ولا حقورمي أفكورس حقريني دريني حقنيني هذا فرد لي ودني بعد عافية خيدة مو من دور كنا تهم كذا قريب كيا وشارع عادي أنت هم كذا قريب كيا لا قالوا هم كذا حتى ده هم كذا مالك سي تهم كذا قريب كيا مالك كنزير كزارون دارا أوكي نسأل تهم كذا كذا ما نتاي أنت هم كذا ساو قريب كيا أنا قول عندي كوركم كذا كاود شوي ولا عندي كبر كا بغمي مونا تعرف تبع وديها كم تبع نغني أمريكا ديها بغمي مونا وديها بغمي خبير تراوزه يا مان بقري أنا أقول بقري هذا مرة برسل هذا لا بعمل جاوسي بغمي مونا إكزام إن شاء الله ده يتقام كا خبير تراوزه أنا جملت في وسي أنا ولا شوي جملت فيها يبقى شيء ولا زي ما عارف جمال يكون أدخينا وتناي هنا دارت مي أو جارا داي موسي كومير كزارة مرة عايز داي موسي هاموني أسكت يا ملك ممكن مونا ده أنا عند ده معنا غير حد إنجليز حتى أو حد إنجليز نبرالو نعرف عايزين نكت ما نبصر لا سخاسي حتى to begin with كبير ترى توزن كلا غاسين من تاي وسي ها
كاب عاد إنجليز مثلا ما يكون كبير ترى بحقيقة وسيلة مغا مجمع تبيين وسابقاش نسران كتير نقول لغاسي نمن تايوتي خا كبير ترى موتي منات كرناك نتمر على كسرة وتي نمر نعوتو تولني وعاري نسوهم لسركاي نسوفهم تي مالتي بقولنا اللي كراسي متعب كذا دوري كانوا روحوا بقول ملا موتي منات أو حاجة لازم كمالو ساعة نقدر كنا أنا غير رجاي كده ونني ماري إنك رجاي قال تغير أنا غير رجاي بدي وانا عطي وقت هايو وقت قال لك عطي وقت هايو بتعال لك عطي وقت وانا عطي وقت هايو بتعال له أمريكا لك كنا عادين قالوا عادين أمريكا عادين أقوى سريعات أمري إنجليز يقول لي أمريكا سريعات that's why أنا أقدم عالم إذن بردلو صار كلا عالم إذن بردلو يلا هو ندي معري قدام عالمات يا أنت لو قدام عالمات هذا سلوت كيويز قدر كيوي تخسر كأنا قدر كذا له بقول أنا قرأ لا تعرف تبصق أنت نقرأني أوكي زي أنا قرأ أنا قرأ ليه وعطني نقرأ كذا كذا خاصة كل نقرأ كذا لا زخسر كأنا قرأ زخسر كأ خاصة كل نقرأ أبدي ما تقرأ داك بقول أنا قرأ تبغى كل نعرف نقرأ ويكن هيو نقرأ نفرض كل نقرأ لنا بقول أنا قرأ ما أبي وتي كويرن ويكن أبي وتي فوتن أبي وتي كمر حلو بيجبر المهارات لنا غير الصح نقرأ تاريخ مالدي في أبي نقرأ بقى ناس قاعدين يروحوا مالدي أبي بي مالدي مرة بقى تغير ماني أبلا هم ترويته نفسي مري كان نقرأ هذا عنده سكمين يروح ترى في كان على الأدرينا تغير تلويته نطلع الفطار عليه مسؤولية أنت عم فين كانوا بلا فرق كايدا كلاي كلاي تهم كذا المسيري كوني معاري كلاي نقدر مالتي بس حتى من اللاعين I don't know مش الله ولا أنا عايز قال سكتوا من السنة تقول نقرأت أنا أبغى من سلقة غالية سدد كيرن تاي أوكي من سلقة غالية أنا ده شوي كذا تاريخ ناس كذا ده بس أنا عارف إنك فريدة الكاني غالبا كلا نقدر كني كلا نقدر سمعنا كلا نقدر كم عدى يوته نقدر كله دي حلف نقدر حلف عطدل نقدر ومعارض وكر فوتون نقدر تعني الفت عليه مسكر ودني معارض لسه ودي غالبا حلف بس حلو خلاص بيجار كامل لسكان بعد إنجليز بس حاسس خاصة كذا بل كان نقدر كندي ليه كان كل نقدر لك خلاص تقول العذراء لا زين ما مدرسة كان من يدا كنا في مرسيدس ودني معارض كنا كامل برضه هذا ما يركض إقدام بركبك نماني أملا هم نسكت مرتي تمايرة درنيكا مانجا فادون دنمرون ماكينا هون كله نقرأ هذي أكاد أميكين أنا كاتبي نقرأ بره ماكينا إستزعج أنا بركب كرم إيدي فيني يعني مش فوتر مع حبيب ماكينا حبيب مالتي ما بدنا عايز كعسل يتغلى عملا هم مسكت مالتي درنيكا ولا تقام كهون كده بره عملا هم مسكت بركب غيره نبي بيفوت بقربون المهرات بلي عليه بعد تداري ما عليه فوت حل المهرات هذي ناس كذا مسافر كبير ترى موت عم هناك قدام نجر إنتاي كلا نجر كني كبعض السابع أمريكا هذا هو أمريكا كان درابة عمل ويكني يخلصوا كان نجر مالك أمسد نعم ده نجرا كاكو خبير ترى دوا تقولوا مخنيات كوا جمالي تفيني جمالي خمالي سيلاسين غورسنا هيدا بو يرم نباغنا وشيرو هم نباغنا هذا معين وشيرو معين أنا بعد ما جاب عليه أوكي كلا أنا كمان كيسي جمال نيرو حدار حاجة جمال إيه أنا حمش عمل كمان تداري بقى نيرو جمال خميد ولا تبعتها جمال نيرو يا بيلا أنا سي تعرفنا نستيلو سي حالي نيرو مس تجارب وانا ما أدري أنا بحر الربع كتنا خبطة من السنيا كتام جمال بوجي سيجي جمال خميد سيلا غورس نخيل مالتي باقي ريتم غورس كنا نبى تعطلنا لهم ما عاد بيك ما يبغون شوي عادهم نبى مستوى عاتريهم يموت كنت فوت سواد كده ما عاد بيك بس يوم نمشي نسميها دارجا كلاني قرنا كلاي دار أنا بعدهم أسوق وقال حسن ماذا بين ورني أمريكا أنا I was young and immature يشين يا بس لا ينور بنا فيو تدارب أنا تقول يا تدارب يا
واحد كاخت هم رسالة كاتني رسمة ويكمل على ده أجي نبدأ عندي خمسة جرا كم هذا باين هذا نانس مستيك ما هنا كلنا جرا دزار زلوا أو زيان يعني ماتشور نيشين يرى ولا هم بس ده نبغى كاتسية نقدر كي نجن عدل كينو يا مس نبدأ عدل ماتش ما ده عدل ماتش كان تأخذ كاتير كذا نقدر نقدر ما ده رجعني كم تقول يا ترى كم تقول سيدي بس مثلا أقول بحل بس خسته قومي حدي بس الحمد لله مرتي زاد ماتش ستيلا تشايف اللي أبي أفرش عمني بس أبغى كذا شامني في كامل ماري زاد ماتش كذا تشايل جميرة هاي سكول ودي عم كوليج كذا كذا عم تمايرة ماري سو ترى كونه ماتش مرتي بقول مارو زدني require ماري نو تمايرة كم تقول يا ترى الجورها نبرين داركو نبسين داركو سدري داركو ماري so to andi mau si makanya tu kalau adi wada malasi kan di zara bahaya ada ambil sih dari dia kan I love home to make home do zahar dari dia kan gada tu harus gada naksir dari dia kan so zahar macam mana kan nafsi rasa pun nafsi terbahun nafsi ada nafsi tikir naga aku bangun itu pada kas sedera ada itu cuma dunia ni tu hawati dari yang hawati kas tasbah konom naga mereka bangun itu pada hadis عام غيره ده معامل كده زين يا زماني نيدا انا نقدر انا تزعل من ايه هذه هي امريكا قاعده علامه بالانجليزي انا برني كمان بس كمان يا مسؤول تبع امريكا ده فاهمين تقبل ما باجي كم انا فوت هو فاهمين تقبل ما يا أنا لا تزرع بخينا وحيش الجو ميلان دار زينا كا وكان كمان أنا اللي نابز حقي زينا كذا كسر زيارة ده كا أنا لا يا عندي كنت من أنا شو حنزة ما زارو بي أنا زارو بخيش الجو ميلي أمر وده شغل بس إذا عاد وده عسى شيء شاس هذا اسمع عن عنده هلو لا يكون عبد المكان سكر ده اللي كذا جس نحن نسرع الكابل أنا كذا زارو أنا هنا كلها أنا ترى يا مان يا زول كيرا يعني كنا بعد ما تيوكت خيل كستايكم كنا of course فاشل فاميل لو علوني بحوي كمان وكاتو سمعتم دو كده لو غير كمان يا بتيام سومسات إلى تغني ده كم تدرا كينام كم يا على تنجي كندم كينام نجرامني حقي زومني أنا واسات إلى كم هنا كم معهم سنيا كده ماذا ترى دياني يا وديها سالتهم سدرا بتزمت هو أنا مزي أبز عاد أبز نوس أنا مز زمت هو تم سدرا تزيلون يرون ودي شو أنا خنزي لزارة ما هالون ترى دي غاني لا كلي زاس وين حدك عندنا بزندي زاس وين حدك ودي عليك أنت لازم of course عارو ستيل سدرا لون ما سدرا لون زاد ستيل ما ده نفسي كيلو ولا خسيه بس ستيل سدرا لون زاد زاس ويا أنا وجه دعوة إذا كنتم نجاري هنا غير داكا كم عندنا وقتنا أبدر من هنا أبعدين زالنا ما من مالك كم تقمعي أنتم سدرا دلهم كم تقمعها بحبهم كم سدرا وينهم سماري مسجد حتى بصراحة نازلنا هم بعد عندنا كنا عنجزانا وقل عقل تقول ذكر صراحة كذا يعني أودانا رديكا كم تقمعها عندهم يا عدا كذا من مالك عقدهم كذا من ما بتعرف لكن بتفريد نبى كم نسي جنبك بتفريد بعد بتفريد نبى رديكا هذا صادق دالي بصفرة عنا ينبري هذا نزلا أودانا نعم بجاهلك سب تمزري خازو لخي شو بجاهلك أبا بجاهلك أتسم دلوا أنا مسدرا ولا ترى وركوسي ترى دي خاني أودانا مامني داي كم سدراسي يا اسمعنا أودانا داي مسفري هذا غير يا هذا سفر الدنيا اسمعنا مامودي ماري وين سمعنا أنا سمعنا go ahead ما تقدر داكا يموت لا ما شاء الله أنت واسك إن شاء الله أنا تعود رخيبة يفلن إن شاء الله هندير الزارة يفلن إن شاء الله إير تراي كون إير تراي كده بدي أرنيكا أنا أرنيكا عادي سد أنا كده عايفون تري أنا حكي عمل إسكان أنا غني نقدر مش فاهمين إذا ما تغرنا فاهمين تعبان دلوا أنا نقدر هو نابرو كل نقدراتو تكاب تدبت تحت عبي كل نقدر لكن هذا ولي
بقولي هو نكراوت كل نجارات على من اللوم لكن لماذا سمعنا بغطنا مدينة بغطنا نجرا وغارة زعزع بغطني أنا أبعدني الجرمن بغطني نتي بغطني فاهمين الزبالة يفوتنا أنا ناتي ودوني عمل نيرك كبير ترى تزنقل أو دوني عمل نيرك أنا ما كده مرة كده شكر ودني ماري أنا بغطنا جرمن دو كده تبلا لها ودي شو كيدا ردي خاني حج كبير ترى تزنقل لخاص ودي إسرائيل هاوسي أنا أسفار زينو سلا سانغنا أربعة كده حكي زي ودي إسرائيل كلتن ودي إسرائيل ودي 10 شمنت الحر ودي 10 شمنت وين كان عاد إنجليز هذه غازي وأنا عم بقول شوي واني ودي إسرائيل كم تقولي بنا ردي كا أنا رجين هذاتون أوبريشن هذاتون فلا لي ودي شو سخاي روبا هذاتون فلا أوبريشن ده شوي ما نبغى أنا ما كده فني كده كمان أنا كده ما حالته كبعده أجر ده جو توم بيكان كده ماله ردي كا أوروبا مالتي أصلا أمريكا وأوروبا هون تابع هذه كا أبغى كتب كانوا بتحزو كتبا كتب كانوا كله تمر قبرك فاميلي بك فاميلي تعالى قدنا هات كله مرات زربا إسنا ربا كنا قرات مش كون باي هنا ما كان فوتو دي بحر إنت بتاعنا هنا تمرتي هذا ماركان أبيرترا هذا ماركان ده تمرت زماني تمرت إيرترا داينا أنا تقيم كذي of course hello طيب من البرغان وأنت من البرغان أبيرترا تمارك كم تعرف كم قاتخنا لك كم تعرف كم قدرنا كبيرترا لا no أبيرترا تماركو زاد ما تيجي تمرتين نقول زوين تقام قان نقول ساي كبرنا مسحاب أو تماهيرة كوكور بنردانيرة يسنعنيرة مهانيرة سامنا نقول ساي كوينة كاودي شو كني دعوة أبيرترا شامنا بس يعني وعنده كندا شامنا بشامنو ها كتحرى ولا خاطر بدي جاز نبر تمارة أبيرترا لا إنجليز خنركا أبيرترا دو لا كم زحجر زارو من يرى جن أتليسي مسحاب من باب كوكروب كاردان يرى هذا مسيح أي كبرن مالتي أمانة متعم يا نخزارة من عندك هذا الله متعم ما بنا كل سب قدنا أبتم تقدك قدني قدنا بمكتعم قدني أنا أجيب ذي عايز وأنا إنجليز عيبه بريانا لا تذكرني أنا وبوانا زوانا مانا كني بجهاد مرتي صغير يرترا أنا هاو بوسخ أم شايف إنت تخالوها قال لهم منا فطورنا بقنا من علمي يعني فيه قولي هذا ما قال حتى تقنيها هجاوي عدين قدي مجهاد مرتي ما يركادو تمايرة مارا له استلا وسكامي تمارا that's good يا مان as long as تيجي كان زي بقول بتكون من الحرالي ولا عندي ماشي هذا زي أنا ما جمرتها ما توي ما بتي سدت نجار أنا دلوا ما عندي بفاميلي ولا فاميلي نرداني ما فاميلي ما ركرناك نزرم ديم أبو ما ديم ولا أبو عند زي بدو صوت قبلا ولا اسم نعها كم ودم يرم دريوها بدنا نجار دقة صوت صوم تعطو صوم كدك صوم كتبلع صوم لا سوا ترى ديك عبرة زي بدنا نجار إذا فرن نجار دلنا هنا كم يفرن دلنا فاميلي مثلا وأنا قدنا كم دي أركال علم ثاني هنا فاميلي قتالو دو صدرا قتلو لهم صدلون دو الشيء كان ده بس كعبي قال لا بدر إنه كارو كده قبرالو سمعنا نرجع صدرا قال صدلون تلو لهم دو أنا كان ده روده دي مارك قد قاو بيت كذا زار من داري ومن السركان هذا تاي نايلومي تيك توكرات ريسبكت بالي ولا لا يردوني انت بخطر دولار ما كردو هاي كلهم زوانه لحسن يعني دبل قاس صدرا قال ستال دو دايما يا قدنا كده بلا صدرنا داون دولا كور فوينات that's good داون لا دولا نبي عدي دمي عطمي كبرتي كل نجارتي وينو ده تعزم كأونا دي معايا نبدأ نبهم دولي لا هم اللي دلنا أفكاري كذا كذا فوق أفور خاتو بعززي نبدأ بك أفور بيود لهم بيود بك نفسهم رحم لهم دلازي أنا كنا زربا خسمي قال لك عامل سقط زربا كزربا تزيلات نسي نعاخذ كزربا سمي يفرق غيرك
أنا عجزي مزيد بزعادة بزوج خصائص يكون بنيرة جن تجرب هذيك ساوكون أنا ساكسي اللي برا رب الكذا لهم ما شاء الله السخاء أمين إن شاء الله خير الذي تعرفي السخاء مثلا أنا حسابي غيرت هذا يعني لك السخاء تجربة نستدارب كي أبلاي أنا هون جنبي كذا أبلاي يرترى غيره لما عملت كذا أنا خان كذا صدرهم برا خمسون تلقى ما يسخاء دقيقة مع مالتي نقول حسب هذا قطعين كاجو ما يصير ترى ونسبيك هذا عادي ترى يعني بس لما تقول الله قال بعد الكان يوري الكان يا مريا كل ما تقول من الكان يكنينا يا كل ما نبي عليه هذا غير دلالة كل ما نبي حاكم يرم تعاديدا يرى أبناي زخنا بيت صفة تسوي يعني رفنا ما نقص بيت صفة تسوي يعني رعاني بقى إذا مثلا هم حجز كون ذيك تبني كاله عارن ذيك هذا عنده تاتا ما عنده بعض مثلا يروح هم زخنا كان ولا حاجة هم زخنا زلم بويا مثلا المسجد وصحيفة ما غني يروح حجز بيصب ساعات ولا تعدم هذا أنا إيرترام ساعة غازي إيرترام ساعة غازي سنانو إيرترام ساعة غازي أنا سنانو أنا أجي إيرترام سكور كده كده خلص الدنيا كذا كم ما يزار ماله ترى يعني سخاجي إيرترام سكور كده بقرا هم كله لسه ما كنا جرهم بسكير ديارهم كذا وروها لا ده دارجي عم جاوي دعم كده كده بدي أقول تعالى بقومي مغنات فلان ده يا غادي تبتك أسويلن لا لازم فودي نجاراتي لا لا كان معنا هذا القدر الثانية قد تقوم ترجع كده عكر ما عمله كده ولا لي معريا عكر ما عمله يا ولا جاي نعرجه بزونه نقيد سكا مريب جينا نقيد إيرترا بحالي نقيد نبي إيرترا أيوب أنا علمت أنا هابنا أنا شو سويت كبرنا دبال علمت أنا هابنا يا شو سويت كبرنا فاكر لك أروح ساعة all you need is money as long as you have money and that's all you needed you got money you got أتارا ما نقيد خانة تاودي سامي مرحبا تعطينا يا مان يا أبو سري خبرتي حاجة ود مرد يا سامي زي فرد اسكت تقبل سبكي عدو قلتو